اللحم اللي جابوه فاسد، ذبيته. ماكو غير هذا الكلاس، شرب شوي وانت روج. خليه يروي يشرب، اشرب معي. لا شرب انت. اشرب. شرب انت. يابا مالي اشرب. ها بشر. السلام عليكم. هلا. هلا بابا. قل لي عمك كريم ملقيته؟ ما رجع؟ بابا دورت عليه بكل مكان. ايه؟ ما إلى أي أثر. عود بعدين أطلع أدور عليه. كريم راح. تركيني هذول إلنا وما يحق لك تحرقوا. ماكو فايدة صدقيني يا بنتي، ماكو فايدة، ماكو فايدة. شنو بابا ما عندك أهل أنت؟ أني عندي بيت. أوه. هنا ماكو بحر. لا حول ولا قوة إلا بالله. شفت؟ شفت البحر؟ اه بابا روح الله يشفيك. على وجهي الوي. الله يشفيك بابا. جيت على وجهي. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله بالخير. الله بالخير. شو الأخبار؟ الجماعة دا يرتبون ويهربون، نقلوا أموالهم من عمان، دزموا الولاد والنساوين وراي يقلون للأميركان. دلشان أنا هنا موجود. شنو ها؟ هاي أنت شلون طالعة من البيت مو خايفة؟ ومن شنو دا أخاف؟ بس شنو الهوسة هاي؟ شلون عايش هالشكل؟ شلون عايش؟ إيش أسوي؟ المي مقطوع صار لك 5 أيام. طيب تعال. تقعد هنا وما تتحرك. ممكن؟ عمو سركون ما معقول تعيش هنا. وين اروح لها؟ ما قضيت عمري هنا. هنا نجتمع انا هاني واصدقائي، وهنا حبيت روزيت.
هنا عشت وهنا اريد اموت، بس ما وصلك. ديري بالك على حياتك، ما لازم تموتي. ها دلشان بنيتي، أنا عمري 70 سنة، بس عشت وشفت أشكال وألوان، حروب، انقلابات، أشكال. وهذا الشارع طلع وزراء وكبارية، كانت العوائل هنا تجتمع، ولدهم وشبابهم كانوا يتغمزون للبنات. فكري، عيشي حياتك، فهمتي بنتي؟ عيشي وحافظي على حياتك، افتهمتي؟ شفتي؟ شفت الموت شلون يتقرب مني؟ بابا دلشان، ليش تبكين؟ احنا لازم نحتفل بدل ما نبكي، راح نخلص من النظام. خايفة، خايفة من كل شيء. بنتي، احنا كنا خايفين ومن كل شيء. ما عندنا ولا فلس، والجهال ما مكلين من البارحة. الله كريم شيرين، الله كريم، الله يفرجها. موسى، هاي شنو؟ من جبتها؟ اشتريتها ب10,000. بس؟ عسكري اذا يريد يروح للبيت ما عنده كرو، واشتريتها منه. سلاح بيتي؟ شو نسوي به؟ بابا راح نحتاجه. ماكو بيت ما يشتري سلاح هسه. ما اريد سلاح! سلاح ما اريد! هاي مالتي. زين اجيب من ام عباس؟ شلون؟ الدنيا ليل، وليش تكلفين المرة وتحرجيها؟ شنو اكلفها؟ لعد شلون؟ نبقى جوعانين؟ احنا نتحمل، الجهال شلون؟ حرام، بعد دخل اروح. خالة منال. ارجع انا. شلون تجيب؟ بهاي الرشاشة؟ اتهد على العالم؟ لا لا، عاد تطلعين وحدك بهالليالي. روحي هسه وانا رايح اجيب وحدك.